السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. بصراحة الفيديو بغيت نديرو على جوج ديال الأحداث اللي سبحان الله العظيم جاو تقريبا في نفس الوقت، واخا الظروف مختلفة، ولكن الأجواء ولا الإحساس ولا سميتو بحال بحال. نهضر على جوج ديال سميتو، على الواقعة ديال الدري الصغير ديال ريان، وعلى المنتخب الوطني اللي وصل لكاس العالم تقريبا في نفس الوقت تقريبا، في ايام ديال الشهر العام اللي فات وهذا العام عاوتاني ديال المنتخب. اخوان، ما لاحظتوش واحد الحاجة؟ تقريبا نفس الاحاسيس ديك الوقيته اللي كان طاري المشكل ديال الدري الصغير. سبحان الله العظيم، الشعوب العربية كاع تضامنات مع الدري الصغير ريان، وسبحان الله ديك الوقيته نفس الاحساس، كتظن بحال شي حلم، بحال غطرا شي حاجة، بحال كاينه شي حاجة مشيتي لتما، بحال اعين كلها اتجهت لديك الدري الصغير، ونفس احاسيس ونفس المشكل. المنتخب الوطني المغربي، المنتخب الوطني المغربي عاوتاني وحد جميع الدول العربية، وسبحان الله العظيم ديك الاجواء ديال كاس العالم وبلاد ما متيقش، وبحال شي حلم، بحال شي حاجة، بحال شي حاجة ماشي حتى اللي غطرا. سبحان الله العظيم نفس الاحساس ديال ديك الواقعة ديال الدري، نفس الاحساس ديال الواقعة ديال المنتخب الوطني المغربي. وفي نفس الوقت العام اللي فات تقريبا في نفس الوقت، ماشي بزاف، تقريبا نفس الوقت. سبحان الله العظيم ديك الدري الصغير كان تضامن مع جميع الدول العربية، واحد جميع الدول العربية، كلشي كيهضر عليه، كلشي بغى يوقف معاه. ونفس المشكل مع المنتخب الوطني المغربي باش وصل لل demi-finale، عاوتاني واحد جميع الشعوب العربية، كلشي جميع الدول العربية كلهم مع المنتخب. بنادم ما متيقش بان المنتخب وصل لنصف، كتحس بان راه شي حاجة ماشي هي هذيك، شي حاجة غطرا ما نعرف، شي حاجة اللي شي قوة خفيه اللي شي قوة خفيه اللي كتلعب، ما فهمتش. المهم انا بعدا سبحان الله راسي جاني نفس الاحساس ديال الواقع ديال الدري الصغير ريان، ونفس الاحساس ديال المنتخب الوطني اللي وصل لكاس العالم، بحال غير هذيك الشكل وهذيك الشكل. هذيك الدري مسكين طاح في البير، وهذا المنتخب الوطني كره وصل لل demi-finale ديال كاس العالم، واللي اول منتخب عربي ومنتخب افريقي وصل لل demi-finale، ومستحيل شي منتخب اخر باقي غيوصل. سبحان الله العظيم نفس الاحاسيس، نفس سميتو، واخا الاخر مسكين طاح في البير وهذيك الكره، ولكن بالنسبة لي انا نفس الاجواء ونفس الاحاسيس، و توحيد الشعوب العربية ونفس البلاد. شوفوا سبحان الله العظيم، نفس البلاد. اذا انا كنظن والله اعلم، تنقول الله اعلم، بان الا كانت غطرا شي حاجة من قدام غتكون البداية ديالها من المغرب. المغرب راه بلاد شريفه، بلاد الرجال. بزاف ديال الحوايج كيبداو من المغرب، من القديم. اي حاجة كتبدا من المغرب هي الاولى. وسبحان الله العظيم هاد الجوج ديال الواقعات انا بعدا، واخا اخرى كره القدم واخرى حديثه، ولكن انا ربطت بيناتهم بنفس الاحساس. داكشي اللي حسيته في الواقعة ديال الدري الصغير، نفس الاحساس ديال المنتخب الوطني اللي وصل لنصف النهاية. سبحان الله جاوني بحال، واخا اخرى شكل واخرى شكل، ولكن راه في توحيد الشعب العربي بزاف ديال الحوايج بحال، وتقريبا في نفس الوقت، من العام. سبحان الله العظيم كتحس بحال شي حاجة ماشي هي هذيك، بحال شي حاجة، حيت كانت كثرت الهضرة على الدري الصغير شي كذا ما كذا ما، ومنتخب وطني كذلك، كتحس براسك كتحلم وشي حاجة ماشي هي هذيك، ولا شي حاجة غطرا. نفس الاحاسيس. واللي فهم هضرتي واللي يحس بيا ولا وجاه نفس الاحساس يقول لي في التعاليق، واش هضرتي على صواب ولا لا. وهادشي اللي بغيت نوصل لكم، وشكرا على هاد. الفيديو راه طولت عليكم، ديما مغرب، تهلاو فراسكم.